السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. معنا صغرور قبل ما يمشي. كاين صغرور نهضروا مع صغرور عاد. لا الو سي صغرور. وي سي عادل، اهلا وسهلا. السلام عليكم. بخير. انا سيدي موجود وما غنمشيش شي بلاصه. انت فينا هو تخرج العين. اجي بقى معايا فينا هو تخرج العين. نعم اسمعني اسمعني السي صغرور. شوف الله يرضي عليك. وخليني نسولك باش تجاوبني. وانا تنحترمك. انا عرفت واش انا ما كنحترمكش؟ انا كنحترمك. خليني نتكلم. وخليني نسولك باش تتكلم. انت باغي تتكلم هكا. اسمعني معروف. شوف صغرور السؤال ديالك. وخليني نسولك باش بغيت نسولك. عام من النهار اللي جا حسبان وانت ضده وانت رئيس اللجنه التحضيريه، حسبان دا الفلوس، فعل فيسبوك الغوات. لا ما تنقولش حسبان دا الفلوس. شوف تنقولش حسبان دا الفلوس. نرجع لك التصريحات ديالك. يلا كمل السؤال ديالك السي عادل، واش ما تعطلوش على المستمعين. عام وانت محيي علينا، انت ضد حسبان. واحد لقيتك قلتي بغيت ترشح باش تحيدو، وشدناك جيتي للجمع العام 25 مليار اللهم ان هذا منكر. صوتي امورك زوينه وليتي مع حسبان خير وسلام. انا داز معايا حسبان هنا في الراديو، دزتي معايا انت وداز معايا موراك حسبان وقال لي انا مشطب عليه ومصيفط الجامعه وانت ما كاينش وفين. انا نشرح لك المساله ديال التشطيب يا اخي. غتقول لي خلصتي، راه تنخرين خلصوا بطبيعه الحال غادي نخلص. ماشي اسمعني سي صغرور. اسمعني السي صغرور. دابا نمشيو الفرق. اسمعني لا كاين فرق. الفرق بينك انت وبين الاخرين، حيت كلشي نتوما كلكم شطب عليكم. غير الفرق انت صوتي ودرتي اللي بغيتي، والاخرين قال لهم اللي تحرك فيكم نحيد هذه الجلسه هذه. هذا هو الفرق. كاين فرق. سي عادل اسمعني اولا، الله يجازيك بخير. انا نسمعك. اولا انت كتقول عبد ربي كرئيس ديال اللجنه التحضيريه. الحمد لله يحصل لي الشرف انني نمشي للجمع العام وندير جمع عام استثنائي. ايوا ولكن كيدخلوا بعض الناس اللي ما باغينش الخير للرجاء، وجاو ناس ودخلوا لنا للجمع العام الاستثنائي وداروا داكشي اللي كان خصو يدار باش يفشلوا داك الجمع العام الاستثنائي اللي كنا درنا حنا في لوسيس. وخرجت انا من الجمع العام ومشيت وخلينا الجمع العام يدوز كما هو، ومشيت وارتأيت على انني باش نساحب من هذه اللجنه هذه ونخلي الاخوان الاخرين يشتغلوا. علاش كنتو كتشتغلوا دابا؟ علاش كنتو كتشتغلوا؟ الناس اللي داروا وصغرور. ودابا انت كتهضر معايا في لي ديتاي، هضر معايا في لو فون. علاش كنتو كتشتغلوا انت ولا الاخرين؟ صغرور عرميتك صغرور. شنو هو التغيير؟ التغيير هو يمشي السي حسبان. الرئيس خصو يمشي. تري بيان مزيان. ايوا ماذا تغير بين امس واليوم؟ ماذا تغير يعني يا اخي؟ انا من خلال المعطيات اللي قدامي كنشوف الناس شكون هما اللي باغيين يسيروا الرجاء، والناس اللي باغيين ياخذوا الرجاء بطريقه او باخرى. ارتأيت على انني نجلس واحد دقيقه ولا جوج مع نفسي ونعرف راسي انا كرجاوي وعليا مسؤوليه باش نعرف الرجاء اليوم فين غادا تمشي. ما يمكنش لي انا الرجاء اليوم نرجع باش ياخذ الحركه. وشنو فاش جلستي مع راسك دقيقه او دقيقتين اشنو قال لك راسك تولي مع حسبان؟ لا ماشي نولي مع حسبان، انا مع الرجاء يا اخي. راه ما كتفرقوش ما بين هاد هذه الهضره. شوف هاد الهضره ديال الخشب وهاد الهضره السوء حسان. صغرور سي صغرور. انا مع الرجاء السي عادل. سي صغرور الراجل الان. الراجل اسمعني صغرور. مسمياتي اسمعني عادل. انت حاط في واحد المنطقه اسمعني اللي بغيتي وتريب اللي بغيتي. اسمعني شوف سي صغرور. سي صغرور اسمع السي صغرور. اسمع سي صغرور. اشرف سي صغرور. اسمع ولدي اسمع سي صغرور. الله يجازيك بخير. انت سي صغرور. انت سي صغرور. واحد السيد اللي عام وانت مدوخنا، عام وانت كتقول لنا حسبان اللهم ان هذا منكر، اللهم درنوه خصنا نديروه جمع عام، جمعوا المنخرطين، ديروا المنخرطين، فعلوه غنتركوه، خص حسبان يمشي في حاله، اللهم ان هذا منكر. جلستي دقيقه او دقيقتين مع راسك وليتي معاه. سبحان الله. واشنو بغى يعطيك شي زعما درتي معاه بلاصه ولا شنو؟ وانت كنتي بعدا ها الخلفاوي، ها انت بغيت تولي رئيس، ها الخلفاوي شويه بجوجكم وليتوا مع حسبان. زعما ما فهمتش انا هاد الفكر ديالكم انتم اللي بغيتوا تروجوا للناس. الناس راه عارفين، الرجاويين كلهم عارفين ماذا يقع، وعارفين شكون مع الرجاء وشكون اللي كيقلب على المصلحه الشخصيه ديال راسو. انت اللي كنتي تقود كيف قلتي انت ويشرفوك، كنتي تقود هاد الشيء. خصك تكون عندك غا راي واحد، ماشي كل صباح راي، كل نهار فيلم،
كل نهار مسلسل، اليوم مع حسبان غدا ضد حسبان، اليوم مع فلان غدا مع الاخر غدا، ويكون عندك راي واحد. ولا كيف كتقول انت مصلحه الرجاء؟ واش مصلحه الرجاء تخليك تصوت على 25 مليار؟ جاوبني السي صغرور. الرجاء راه ديفيسيتير ب 10 المليار من عند المكتب السابق. كاينه ديفيسيت 10 المليار. ما كاينش 10 المليار السي وحنا اليوم انا نشرح لك انا شوف راه يمكن انت ما فاهمش بزاف، وخليني نشرح لك. الرجاء البيضاوي ماشي ديفيسيتير ب 10 المليار. الدائنه ديال الرجاء البيضاوي السنه اللي فاتت، التقرير المالي اللي فات فيه مليار و900 وشي حاجه. الدائنه ديال هذا العام اللي حنا فيها 11 مليار وشي حاجه. الا حيدنا منها الضرائب وحيدنا منها الفلوس ديال المشكل اللي كاين ديال اسميتهم هذوك لي ليتيج، بقات واحد 2 ونص ولا 3 المليار. هذه هي الدائنه الحقيقيه اللي دارها حسبان، ماشي انا. حسبان اللي دار الدائنه، باش ما بقاوش كتبوا على عباد الله. الدائنه 10 المليار فين اخوات كاين 10 مليار؟ ولا لي عطيها لي، قولها لي، اشرحها لي بالارقام قولها لي بالارقام. السي عادل قولها لي بالارقام. الله يرضي عليك، قولها لي بالارقام يا صاحبي، قولها لي بالارقام. انت راك صحافي، انا صحافي. انا منخرط مسؤول. شكون هو؟ انا نقول لك الديفيسيت كاين فيه 10 المليار اللي هو قولوا لي انت ما عندكش حق تدافع على الاشخاص. اشوف الشريف تمرر الرساله، ما تدافعش على الاشخاص. عادي الله يرضي عليك، كتخربق. حنا كنهضروا بالارقام اللي دار حسبان. ما تبقاش اخويا تكثر عليا الهضره. الارقام اللي دارها السي حسبان، الدائنه ديال 2015 2016 فيها 2 المليار اللي خلى بودريقه. هذا العام فيها 11 المليار وشي حاجه. الا حيدنا منها الضريبه ولي ليتيج بقات واحد 3 المليار. هذه هي الدائنه الحقيقيه، لان اللي ليتيج راه خلاهم بطريقه العام اللي فات لا ميم شوز، زادوا عليهم لي ليتيج اللي ولاو هذا العام ديال الطاوسي والطاقم ديالو وديال هادو كلهم تزادت عليهم. اذا الدائنه الحقيقيه بالارقام السي صغرور اللي ما كنتيش كتعرف الارقام نقولها لخويا راه هي هذه، ما كاينش شي حاجه اخرى. باش حنا هنا كندافعوا على حتى شي واحد، حنا كندافعوا على الحق. والتقرير المالي راه حسبان اللي داروا، راه ماشي انا. انت عندك 100,000 وجه ضد بودريقه، وجه مع بودريقه، وجه ضد مع خلفاوي، وجه معاك انت، وجه ضد حسبان، وجه مع حسبان. حنا كنبغيو واحد يكون عنده وجه واحد، ماشي 16 مليون وجه. اللي عنده مليون وجه ما عندنا ما نديرو به، حتى ما عنده في الاصل ما يقول لينا، غير خلي عنده الهضره ديالو. انا كان كيصحابني بانكم غتكونوا رجاله قد الكلمه ديالكم اللي دوزتوا علينا هذا العام. تقرير خصنا نمشيو للجامعه كذا، وانت دزتي معايا هنا في العلماء وقلتي لي حسبان اللهم ان هذا منكر، هذا السيد كيدير الشتات السلطه، كيدير اللي بغا. دابا وليتي معاه وباقي كتخرج فيا عينيك. اللهم ان هذا منكر. زعما اوليماه انا والله تنهز يدي اوليماه على هاد الناس اللي كيخرجوا عينيهم بهذه الطريقه. وانا دزتي معايا، انا عباد الله، انا دزتي معايا وقلتي لي هذا حسبان ما كيطبقش القانون، الخروقات 25 مليار، اللهم ان هذا منكر، هذا السيد خصو يمشي في حاله، وهذا الشيء خصو يدير. الو انت باقي الو سير اخا بعد من الله يحفظ، ما عندنا ما نديروا بالهضره ديالك كاع. اش غتقول لينا؟ ما عندك ما غتقول لينا فيا 700,000 والله الا زوينه. وداز معنا هنا، ياك كنتي معايا اخويا خربوش، داز معنا هنا وهذا السيد كيدير السلطه وخصو يمشي في حاله، والمخاطر خصهم يكونوا رجاله. خير وسلام. نهار الجمعه فقنا الصباح لقيناه في العشيه مع حسبان كيصوت ليه في التقرير المالي وكيدير نقطه نظام. لا الاخوان علاش غادي نديروا التقرير المالي كنصوتوش عليه بحال هكا؟ اللهم ان هذا منكر والراجل خصها تصوت. ما قلتيش لحسبان علاش هذاك لوديتور انت اللي جايبوه هو في الاصل منخرط حتى هو كيصوت؟ ما قلتيش ليه 25 مليار واش كتسطى علينا وتعطينا غير من 30 6 ل 30 6 عطينا عبد والله العظيم. زعما الله يعطينا وجه شي وحدين، الله يعطينا وجه شي وحدين. زعما شنو الجواب اللي قال؟ مصلحة الرجاء. مصلحة الرجاء قال لك مصلحة الرجاء انه يصوت بناء ب 25 مليار. هذه هي مصلحة الرجاء. مصلحة الرجاء انه يبقى مع حسبان اللي كاع الرجاويين وكاع المغاربه ضده. مصلحة الرجاء هذه هي مصلحة الرجاء السي صغرون. وسير ديها في مصلحتك انت وبعد مصلحة الرجاء. مصلحة الرجاء راه عند الناس اللي كيخافوا على الرجاء وما باغينش بلايص، باغي المصلحة ديال الرجاء ديال بصح، ماشي باغيين. عرفتي زعما والله الا تخرج العينين زعما راه اوليماه والله حتى اوليماه. داز معنا حنا هنا عباد الله. ياك داز معنا صغرون ماشي واش معنا ولا ياك ما داز شي بلاصه اخرى معنا اش قال لنا؟
هاد حسبات السلطات شتيتها اللهم انا هذا منكر في حالو وهذا السيد ودار ليا وفعل ليا وترك ليا باش الناس يعرفوا. السي صغرور دخل الجمع العام وصوت على التقرير المالي اللي فيه 25 مليار. هذه هي مصلحة الرجاء. ادي الله العظيم. داكور. وصبر الجميل. جيب شي كاس الماء عادي. والله ودابا بحال هذا اش غتقول لي؟ صافي. يلا هو كيخرج فيك عينيه. انا خاطر قرعه لما تشربوا المال الله يرحم لك كيخرج فيا عينيه زعما وزعما بكل زعما ما حشم ما والو زعما لا مصلحه الرجاء. وكاينين شي وحدين والاشخاص اش من اشخاص كاين شخص واحد وحسب اش من اشخاص اش من اشخاص زعما واش انت بعدا عندك القدره باش ترشح وتكون رئيس الرجاء؟ واش صغرور انت عندك باش تولي رئيس الرجاء؟ واش دابا واش كتفلى عليا كتفلى على الرجاويين على ما كتفلى؟ انت عندك اودي تخرج العينين ولا ساهل في المغرب اللي بغى يدير شي حاجه كيديرها مي بون خير فيما اختار الله. البيضه اخذوا البيضه المغرب.